يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم أنا وكرار نزلنا شبك رغم الجو بارد، بس بعد سولة متعودين ما نقدر. فهسه جاي يشلب بيه. ها بينت البياحة. هذا شو اسمه، الصفحة المو زينة هاي مو؟ الصفحة مو زينة. اي. يا الله، يلا ان شاء الله يبين. يجوز كان معلق هذا لين ما ابي نزال. هذا الماء جميل. اي ما اقول لك نزاله ما يدق لي القاع ما يوصل. لا واكو مكان ومكان يقطع، هسه اكو ذره عن ذره تختلف. اي مو شرط. الذره تصعد مكان واحد. ما اقطع. هذا بياحة. اكثر شيء طبعا بالشتاء يطلع البياح لان هو الموسم ماله. هذا المكان يبشر بخير. انت هاي الفتحات اللي بيه شديتهن كلهن؟ مو قلت لك